انا نمشي معاك بعيد، انا استاذ حداد، ندخل الجيران كلهم للدار ونعاود لك تبكي. نلبس، خليني ساكت، انا خليني ساكت، والله تنرونك. انا طيب تعليق الا ما تولي تجي مع 10 سيل ليا. طيب تعليق، شوف مزيان، نضربك انا بال السم البارد. عرفتي السم البارد شكون هو؟ كمال الباشا بجلاله قدره، والله تندق لك البينيسيلين، الموت البطيء، خليك كترعد مالك وبما يرضي الله تعالى. وانا خفت عليك وعلمت الجيران، مالي انا ويلي نعاود لك تبكي. هاي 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 هاي، انا ما يدخل حتى الجوج. انا خاصني ندير شي حاجة اكثر من التيك توك. خاصني تعيطي ليا في البلاصة نجاوبك، انا ما خاصنيش نبقى بحال ما تسناوني حتى 10 الليل باش لا، خاصني ندير الرقم الاخضر ديالي. الو كمال خويا، اش كاين اش كاين؟ طق طق، الله يعاون، طبقي صافي باش غنفاريو حنا في البلاصة. راجلي داير بحال العجوزة زيري وكيدخل في اي حاجه، والحاجة اللي ما درتهاش بالطريقة اللي باغي هو يتنفخ وفيه السم د العيالات. واختي تتي الله يهديك، تتي تنتي السم ديال العيالات، اش درتي اش درتي؟ العناد تتي وكتعامليه والله، وانت تبغي ديري الحاجة وتحضريه هو يديرها. حطي يدك تيلوحي عليه، تيلوحي عليه تيعيا وغيت. الله يهديك اختي، اشنا هي هاد الحاجة انت مثلا اللي انت لوحي عليه صافي؟ السدادر ما عاجبينو السدادر، شو دير انت؟ واخا ندفع هكا، ها انت كيفاش ديري؟ هي اليوم الثاني الثالث ديري الحرقة، يولي يشوف السداري ويسكت. علاش؟ حيت عارف على انه هو اللي غيقادو. مالك ما تبقايش تجاحدي مع راجلك، ما تبقايش تجاحدي معاه. شوف نقول لك واحد القضية مهمة العيالات، اخيب صفة في المراة، اخيب صفة شنو هي؟ هي المراة المعناده، هي المراة اللي تشد معاك السكع. طلقي، قال لك ما كتعرفيش، علمني علمني. ايوا علاش انا مزوجه؟ شكون اللي زاد معلم؟ علمني اخويا، واش الناموسيه مالها ما نديرش وكنديرها هكا؟ كيفاش غندير لها؟ يلا يدك معايا هوك، اها ونولي نحطها بحال صافي، خليها بحال. يلا اش ما عجبكش؟ شنو هي الحاجة اللي كيدخل فيها تي مرتيني فيها؟ شنو هي؟ قول لي حاجة وحده من دوك الحوايج، قول لي حاجة دابا، قول لي حاجة فاش كيدخل. طياب طياب، بقيت لوحي الملحة زايدة صافي، ولي المشكل ديالو الوحيد هو تنقصي الملحة صافي وغينسى كلشي. اشنو عاوتاني؟ ها قولي لي مثلا. انت ديما ضيقي الخناق، ديما ضيقي الخناق، ديما ضيقي الخناق، دار لك من هكا دور ليه من هكا. غنوريكم هادشي انا واش انا فايت فيا مرا. وانتم الله يهديكم اختي، والله يهديك، راه الله يهديك وصافي، تحشموناش وغتكرهوا لينا الحياة. راه ولينا غنخرج برا، راه ولاو كيقولوا يا كمال باش، وا كمال باش، وا ولاو كيغوتوا في الزنقة. انا كنمشي للقهوة كينوض النص كيسلم عليا والنص جالس ما غاش صقعين، غتكحلوها عليا. طيب علي مشكلة والله الا مصيبة وحق الله. طلع لي تعال ولا شوية الذكاء او تحول تبارك الله بجلالة القدر باقا بوما. نشوف اش قالت هادي. خويا كمال هو ما كيعطينيش الفلوس ناري وما كيهمش تقاديه. شنو هي؟ وما كيهموش تقاديه زيدي ولا ما تقديتش عنده عادي. عمري 20 سنة يلاه تزوج. اول حاجة واهم حاجة في هادشي هو انكم اختي ما فهمتكمش. انا 20 عام واش عذبوك شي؟ انت حداك امك حداك، خاصها تسمعني اش غنقول حيت بغيت نوصلها. 20 عام انت مزوجه، انت 20 عام انت راك مغتصبه، انت معتقله، انت 20 عام اش كتعرفي انت من التقضيه؟ واش كتعرفي هو ما كيهموش؟ اركان كيش تحية كبيرة لك. اش كيهمو هو في هذا الامر؟ اش كاين؟ ما فهمتكمش انا والله. 20 عام صح لا؟ واش قالت؟ احلى اركان كيش في العالم. تتقدى زعما حالتها لا تقدات زعما. والله ما فهمتهاش قالت اختي نعمه وحق الله ما فيها 20 عام. هي حيدي يعطيني شي، تعطيني شي تعليق ديال شي وحده ليا انا هادشي لا صافي ما بقيتش باغي نجاوبها، ضربتني في راسي الزبالة ليا. تقدى ليا تقدى ليا عادي مني يا اختي صافي عطيني شي تعليق. طلقوا لي السمانه في التعليق. اشنو بان لك في واحد جا خطبني وهو مزوج ومرته مريضه سنين وهو ميسور؟ ودابا انتيا شحال في عمرك انتيا؟ دابا المشكل ماشي في هو اللي خطبني، ماشي في مشكل واحد خطبني ومرته مريضه. دابا انت واش غيناسبك هذا ولا ما يناسب؟ انت الاهداف ديالك في الحياة واش كيوازيها ولا كيساوي هذا الراجل اللي جايب المرض الاول ولا غيمرض الثاني؟ واش تي خلي رايي انا ولا خليه هو اللي باغيك؟ واش انت كيناسبك هذا ماديا ومعنويا؟ كيبان دابا شفتك بحال عندك 45 عام وبرتي وما فهمت والو. شحال في عمرك هيبه؟ شحال في عمرك؟ كتقول لك شنو رايك في واحد جاي تبا خلي مرته مريضه وخليه هو سنين وهي، واش انت كيناسبك واحد عنده هاد الامور؟ شفتك ما ذكرتيش ولا عندك 25، شحال عندك؟ 25 عام. سبحان ربي العظيم، 25 عام باغا تزوجي بهاد الطريقه، علاش؟ مالك اش باغا تحقي مع هاد الراجل؟ مثلا انا خوك، شنو اللي كيبان لك الايجابي في هاد الزواج مثلا؟ اشنو غتولي طيبي الكسكسو نهار الجمعة؟ ما اشنو غيوليو عندك طلام تشط بهم ولا شنو؟ ما فهمتش انا طموحاتك دابا. انت علاش باغا تزوجي دابا؟ تدوي معايا المرعود، اجي دوي معايا، دوي معايا، راك كنتي حدايا راه نفهل الصقع. اجي هنا دابا، شنو هو انت الزواج في نظرك؟ علاش باغا تزوجي؟ علاش باش طيبي المرقه وديري الفطور الفرماج وشنو؟ واش الا كنتي باغا تكوني عامله سيري خدمي في الاوتيل تولي عندك la CNSS وال salaire، فهمتي؟ وتا ترشق لك وسيري تزوجي، ماشي واحد من اختيارك انت. عا بغيت نوضح لك انا علاش باغا تزوجي دابا انت. اشنو واخا نمشي معاك انايا لابعد الحدود. دابا هاد الزوج هذا الا كان غيخطبك ب 5000 درهم ولا 10000 درهم ويقول لك العرس ما باغيهش وحكا والواد وسيري غنكسيك ب 30000، اشنو هذا؟ راه ما باغيش تزوجي به باش هذا راه بغا وحده تخدم عليه وتخدم على مرته المريضه، فهمت؟ حيت خواتها لاحوها كلشي لاحها. تاش من ميسور، تاش من ميسور، ميسور ديال هادي راه كنعرفو انا. تا ميسور ديال هادي عندها 25 عام، هي ميسور ديال سيما، هي ميسور ديال كتي، هي ميسور ديال سناء اللي كتفرج فيا. حتى انا كنعرف ميسور ديال العيالات البومات، راه كنعرفها. راكب على 190 حطبه وعنده شي appartement وشي دار في دكاله بحالي وكتقول لك راه ميسور. تاش من ميسور، تاش من ميسور، تاش من ميسور؟ او ش ميسور ديالاش؟ قال الله يحسن العون. ها ميسور، نعاود لك تبكي. شنو الميسور؟ شنو هو المعايير ديال الراجل الميسور عندكم كيفاش داير؟ ها باش نعرف انا واش كاين ولا ما كاينش، حيت انا بان ليا بحال بنادم تسطع. شنو هو المعايير ديال واحد ميسور؟ اشنو؟ ما فهمتش. كتقول لك ميسور، ما فهمتش. ميسور عندي انا هو يمشي للصبليون يتغدى وفي العشية يرجع هنا عنده 400 ديال الخدامة والفيلا هنا وال appartement هي. هذا هو ميسور عندي، وخمسة طوموبيلات، وحده ديال التسافير وحده ومرته داير لها projet ولا مخليها كتكوكط بشي طوموبيله ودايره واحد 12 مليون في يديها كتخرج بها. هذا بالرومي، هذا بنت ميسور تي كتهضري عليه انت يا اختي، الله يرحم لك الوالدين تفقسين. ميسور تي تجي عندي كتقول لي راجلي ميسور، وهو ما عاطيهاش فلوس visite دوزت على عينيه وكتقول لي انا راجلي ميسور. باش ميسور اختي؟ واه فهميني اجي هنا، باش ميسور؟ عنده 12 مليون في البنكه ولا 20 مليون في البنكه بخازنه رادمه وكيضرب معاك المرقه فيها مطيشه ديال الخامجه وتي كتقول لي ميسور. تجي عندي انا تقول لي ميسور؟ واش اللي كيدخل 3 كيلو ديال اللحم لدارو من الميسورين ولا شنو؟ ها ميسور ما بقاش كياكل اللحم والدجاج. ها ميسور، والله ارضي عليك اختي، ما تقوليش لي زدتي فيه، راه انت كتقولي ميسور. راه ملي كتعطيني كلمة ميسور راه ميسور عندي انا، راه ماشي هو عندك انت. راه خاصك تعرفي هذا الامر. ميسور راكب على طوموبيله ديال 80 مليون والفوق، ميسور مخرجه جديدة، كيشري deuxième حقه وخايف من المازوت. ميسور راه ما كيشوفش station ديال المازوت، راه ما كيشوفوش، فهمتيني؟ ميسور ولادو كيقراو في المدرسة العمومية، كتقول لك ميسور، هذا ميسور مرته مريضه وجاي يتزوج بيا. يا ميسور انا عارف اللي جاي يتزوج بك كي داير.